السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقتلوا وقاتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا 3 طالبات جدد ونحن نرحب بهم ونتعرف عليهم. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي لينا نور الفؤادة بنت عبد الصبور، عمري 22، أنا من بلد ماليزيا. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي نسكينة بنت كسمدي، عمري 25، أنا من ماليزيا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Sakifah Amni binti Abu Waqaf, umri 23, ana min Malaysia. أهلا وسهلا ومرحبا